في هذا الفيديو هذا جمعت لكم بزاف ديال المواطر في واحد la liste، مواطر مستعملين ومواطر جداد. خليكم تعرفوا على انواع ديال المواطر وندوزو لصلب الموضوع. Waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. كما شفتي، داك الجدول فيه السميات ديال المواطر اللي غنهضر عليهم دابا، جداد ومستعملين. نبداو بالمواطر المستعملين، موراها ندوزو للجداد. مشينا. اول موتور عندنا اللي هو الهوندا CBR 600، الثمن ديالها 46000 درهم. ما حدنا باقي في البداية ديال الفيديو، اي ثمن ديال الموتور غادي نقولوا لك، جاك طالع ولا جاك طايح، عرف بان الثمن ديالو على حسب النقاوه ديال الموتور وعلى حسب كوناش ندوز على داك الموتور. ندوزو الموتور الثاني، كاوازاكي Z 900، الثمن ديالها 85000 درهم. الموتور الثالث هو سوزوكي GSX-R، الثمن ديالو 62000 درهم، اللي هي 6 مليون و2000 درهم. الموتور اللي من موراه الياماها R1، الثمن ديالها 145000 درهم، اللي هي 14 مليون. الموتور السابع الياماها R1 Crossplane موديل 2012، الثمن ديالها 68000 درهم، اللي هي 6 مليون و 8000 درهم. الموتور اللي كيجينا حتى هو من الشركة ديال ياماها، غير هو هاد المرة جمعت لكم جوج ديال R6. R6 الاولانية كدير 68000 درهم، وال R6 الثانية كدير 42000 درهم. هنا فين طبقت ديك المقولة ديال بان الموتور كيتلعب على حسب القوة ديالو، هذا حاطو بثمن طالع وهذا حاطو بثمن طايح. الموتور اللي من موراه CBR 600، الثمن ديالها 77000 درهم، اللي هي 7 مليون و 7000 درهم. كاوازاكي نينجا ZX-10R، الثمن ديالها 146000 درهم. باقي لينا جوج مواطر من الفئة ديال المستعملين، عندنا البي ام دبليو اس 1000 RR، الثمن ديالها 215000 درهم. واخر موتور عندنا في هاد la liste اللي هو سوزوكي GSX-R 1000، الثمن ديالها 127000 درهم. دابا سالينا من ال partie ديال المواطر المستعملين، غندوزو للمواطر الجديد. الموتور جداد، كنبداو باول موتور عندنا اللي هو بي ام دبليو اس 1000 RR، الثمن ديالو كيتلعب ما بين 18 مليون و 24 مليون. المواطر المستعملين كيكون خونا حاطو بواحد الثمن محدد. شنو الفائدة ديال اننا نعرفوا المواطر المستعملين شحال كيديروا؟ يعني كناخذوا واحد النظرة على السوق المغربي في الدراجات النارية المستعملين شحال كيديروا. هنايا في الجداد كيعطيوك الثمن ماشي ثمن محدود. علاش؟ بحال دابا مثلا عندك بي ام دبليو اس 1000 RR، ما غتجبرش فيها غير موديل واحد، يعني تقدر تجبر فيها، كاين غتجبر M 1000 RR من غير ال S، حيت كاين ال S وكاين ال M. غتجبر ال M غتجبر الثمن ديالها طالع، غتجبر ال S غتجبر الثمن ديالها طايح، يعني كيعطيوك الثمن ماشي ثمن محدد، ما بين وبين. ندوزو الموتور الثاني من الفئة ديال الموتور الجديد اللي هو الياماها YZF-R1، الثمن ديالو 265000 درهم، اللي هي 29 مليون. الموتور الثالث دوغاتي بانيغال، الثمن ديالو ما بين 23 مليون حتى ل 50 مليون. علاش واحد الفرق ما بين 23 مليون حتى ل 50 مليون؟ ماشي بحال S 1000 RR. S 1000 RR قالوا لينا ما بين 18 ل 23، هادو ما بين 23 حتى ل 50، يعني كاين واحد الفرق كبير بزاف، واش فهمتي علاش؟ غنعطيك السبب. دوغاتي بانيغال فيها واحد الانواع ديال المواطر فيهم واحد الميزات مختصة بهم، يعني ما كاينش في شي موتور اخر. مثال بحال دابا هذا الموتور هذا دوغاتي بانيغال اللي غيوصل حتى 50 مليون، يكون بحال H2R، كاوازاكي نينجا H2R، هذيك خصيصا بالحلبات. هذا بانيغال اللي غيوصل لك حتى 50 مليون راه ما غاديش يكون ديال الطرقان، يعني كيكون عنده واحد الميزات مختصة به وصافي، داكشي اللي طلعوا له الثمن بحال هكا. الموتور اللي من موراه كاوازاكي نينجا 650، الثمن ديالها ما بين 10 و 11 مليون. غنبقاو في نفس la marque، كاوازاكي نينجا ZX-6R، الثمن ديالها ما بين 15 مليون حتى 16 مليون. غيبقاو لينا جوج مواطر اللي هما ارخص مواطر من الفئة ديال المواطر الجداد، هما اخر مواطر اصلا في هاد la liste، اللي هما الفوس 300 RR، الثمن ديالها 45000 درهم، 4 مليون ونص، وابريلا RS، الثمن ديالها ما بين 5 مليون حتى 6 مليون. غادي نكونوا دابا حاليا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، حاولت ندير لكم شرح مبسط، ما نطولش عليكم الفيديو بزاف، جمعت لكم غير داكشي زوين حطيته لكم في فيديو، حاولت نوصل لكم الفكرة. وان شاء الله غندير la liste ديال الموتو جي بي بحال الفورمولا 1، عندي واحد playlist فيها بزاف ديال les informations على الموتو جي بي ان شاء الله في ال future، داكشي جاي ان شاء الله. ان شاء الله عجبك الفيديو خلي معاك like، abonner، partager الفيديو مع صحابك.